صبغ، والموبايل مال ابويا والاضاءة وال stand وهذا الصبغ. اهم شيء نسوي احلى موكب بابويا، احلى موكب، احلى مقلب، واحد عراق. هسه احنا راح نرش التيك تك، نشخبط عليها، اكتب عليها يوميات حمود الرئيس، كل شيء كل شيء اكتب عليها، يابا انا اسف، كل شيء كل شيء. احرك لكم هذا، تعالوا اللي جاي. هسه هنا على الوجه، خل اشيله. تعالوا على الوجه هنا، باع الوجه هنا. ايش راح اكتب؟ يوميات حمودي. اي والله صبغ. والله خلينا نجرب على التيك تك، نكتب هنا يوميات حمودي. والله لك هاي سويت، خل اسوي مقلب بابويا ما دام هذا الصبغ موجود. هذا صبغ موجود، stand موجود، خل اسوي مقلب بابويا، وش يصير خلي يصير. تعال خل نتكي الموبايل هنا يا ولد، ما دام عندنا صبغ والموبايل مال ابويا والاضاءة وال stand وهذا الصبغ، اهم شيء نسوي احلى موكب بابويا، احلى موكب، احلى مقلب، واحد عراق. هسه احنا راح نرش التيك تك، نشخبط عليها، اكتب عليها يوميات حمود الرئيس، كل شيء كل شيء اكتب عليها، يابا انا اسف، كل شيء كل شيء. يابا اعذرني اذا تشوف هذا الفيديو، انا راح امنتجه وانزله. تعالوا خلينا نرش التيك تك مال ابوي. هسه هنا كتبنا ايه؟ نكتب هنا يوميات حمودي، راح نكتب هنا يوميات حمودي. هاي ما والله يمسح يا ولد، ما يمسح. سلم لي، راحت التيك تك، الله يرحمه. نكتب هنا يوميات حمودي. لا، شو نسيته. هسه هاي هيجي خلصنا التيك تك مال ابويا. نكتب هنا، نكتب بابا اعذرني. تشخبيط على التيك تك، بس بابا هاي full مو full. بابا اللوحة الفنية يا ولد. هنا شكتب، هنا اكتبه. هاي على شيء. هنا أنا اكتب على وجهي تحية خاصة لعيون المتابعين. هسه يا ولد شوي خل احرك لكم هذا، تعالوا اللي جاي. هسه هنا على الوجه، خل اشيله. تعالوا على الوجه هنا، باع الوجه هنا. ايش راح اكتب؟ يوميات حمودي. هاي يوميات هنا، هاي يوميات باع. اليوم اخربها التيك تك مال ابويا. نكتب هنا اكسات، هنا اكس، full full، هنا شخلط واحد. هنا بلا زحمة عادل لونها يابا، اعذرنا على الزحمة، قاعدين نشوف الفيديو. هاي تطبيقات للتيك تك طبعا. باوع لي يابا، باوع بس، باوع بس، باوع بس، باوع. هذا الهول مالتك مو؟ بغى ابيض احسن، والله حلو. هنا نكتب باوع. هنا شكتب يا ولد، كتبوا لنا هنا بالتعاليق شكتب. راح اكتب شيخ ابيض. like ما نوصل له، ليش ما وصل like؟ خلص الصبر. ولا هنا وصلنا لنهاية الحلقة هاي يا ولد، وكتبوا لنا بالتعليق ردة فعل ابوي. هسه انا راح اروح لابوي واشوف شنو ردة فعله، بس بالكتابة ما يحس بالتيك تك، هو شيء اكيد راح يطلع من هنا ويتفاجئ. يا ولد انا قلت الكتلة غسل ولبس، تعالوا ويانا نكمل الفيديو بالمقلب مال ابوي. هسه يا ولد باع التيك تك سويت بيها، خل اخذ الموبايل اخذ لكم جولة على التيك تك. هسه هاي التيك تك مال ابويا. هسه يا ولد هاي التيك تك باعوا سويت بيها، سويتها لوحة فنية لابويا. باعوا واحد عراق التيك تك سويتها، باوع الاكسات، باوع الدرع، باع الهورن. ايش راح يصير بابويا؟ full واحد عراق. باعوا يا ولد، شوفوا عليكم الله مو حلوة لو لا؟ هاي صبغت لها بيضة من هنا، باع الرقم، هاي من صبغتها، هاي صبغتها، هاي كتبت ايات وقلوب حب، وهاي صبغتها، والتاير سوت شلوحي. باعوا يا ولد ايش راح يصير بالتيك توك مال ابويا، الله يستر. ايش راح اسوي بيه ابويا؟ نوب الله ما ينمسح، ما ينمسح. ها المسح اول ماكو ماكو. ايش راح يصير بيه؟ خل اجهز روحي، شغل دراجتي، افتح الباب. باع يا ولد، باع الصاير. شوف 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 ايش راح يسوي بيه ابوي. انا قتل قتله، غسل ولبس واحد عراق. تعالوا ويانا نجهز روحنا للكتله. هسه طلع الدراجة وافتح الباب واروح اقول لابويا وش يصير خلي يصير. هسه يا ولد هذا ال stand راح احطه هنا، لان ابويا من يطلع من الباب من هنا يباوع بس على التيك تيك، ما يباوع على غير شغله. خوش يا ولد، هاي التيك تيك باعوا له هنا. انا راح احط ال stand واحط الموبايل، هو يطلع من هنا من هذا الباب يباوع قبل على التيك تيك. تعالوا ويانا نحط الموبايل هنا حتى اروح اقول لابويا شو يصير خلي يصير. واحد عراق. تعالوا نحط ال stand، راح انكتل كتله. هسه يا ولد التاير مال ابويا راح اطلع له حجه، اقول له يابا التاير مال تيك تيك هذا بنشر، تعال انت تدري بيه لو لا؟ هو نايم. هسه اروح اقعده واجيكم يا ولد، خلوا التصوير يمكم. هسه راح اروح اصيح ابويا ونشوف شنو ردة فعله. انا مجهز روحي، هذا الباب فتحته، جاهز، رجلي جاهزه، جاهز للركضه، بس يقول لي حمودي الله. يابا يابا التاير قعد ابويا وعلي، قعد ابويا. المقلب واحد عراق. هسه قال اغسل وجهي واجيك. صدق التاير مال تيك تيك فاش لو كذب حمودي؟ يا ولد المقلب واحد عراق. راح يجي ابويا، سكتوا لا حد يحكي، خليكم هنا خاتلين لان ابويا هسه راح يجي. يلا يابا راح يجي ابويا. المقلب واحد عراق. الله يستر من فعلة ابوي، لان ابويا عصبي ورا الكاميرا يا ولد، لا عبالكم يعني هادئ وهاي، ترى ابويا عصبي. اسعور قعدت علينا. ايه تعال بنشر. تخلفت. تعال يابا يلا. بنشر. ها؟ وين؟ ها شنو حمودي؟ طيب. ها؟ ها شو مسوي؟ مقلب بيك. شنو مقلب؟ هل انا مقلب؟ لك شو مسوي؟ شو مسوي؟ هذا شنو؟ حلو. لك شو مسوي؟ شو مسوي؟ بابا ما مقلب هي؟ صدق تحسبها؟ حلو؟ لك شنو الحلو؟ شنو الحلو؟ ليش هيك؟ لا طلعت حلوة، ايش بيه؟ ليش هيك؟ ليش؟ هسه هاي شنو هاي؟ والله حلوة. لك شنو حلوة؟ شنو حلوة؟ لك شنو حلوة؟ لك شنو حلوة؟ لك شنو حلوة؟ لك ليش هيك؟ ليش؟ ليش؟ بس ليش؟ بس انا فاهمة. ليش هيك؟ ليش سويت بالتيك تيك؟ هسه هاي تدري هاي ايش قد رادلها؟ ايش قال؟ ها؟ بس اني خل افهمك. تدري ايش قد رادلها فلوس هاي؟ هسه تعال يا صباغ هاي واخرة، يلا علينا هسه يا صباغ هاي واخرة. لا اخذت. ها؟ بس اني شو انت مخبر؟ خبر عقلك. تعال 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 هنا عالم، تعال ما عندك دوري. هنا عالم، تعال. هاي هاي هذاني ليش هيك يا حمودي؟ مقلب بسيط. مقلب هي؟ ها؟ هنا عالم، نعم عيب بابا. ليش هيك؟ ليش؟ هو مقلب. ها؟ هو مقلب. صدق تحكي انت ولا تشتغل؟ هو مقلب. هو هيك تسوي بالتك تك، بالتك تك يسوي بالدراجه، يسوي بلاي، يعني شعلي هسه هاي شعلي هسه انا والله صدقاتك كل واحد يقول لي ليش؟ لا. ها؟ لو ما يروح ما يروح. تعال هسه تعال تعال وخر وياه. والله على ما غلب ابويا. هسه هاي شلون خربت التك تك خربت. لا ما كنت مصدومة. تعال شوف اخوك شو سوى، تعال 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 شوف ايش سوى. اكو واحد يجي مخبط كيفي. يلا هاي ايش تحسين؟ وهاي اثار الجريمة. ايش سوى؟ ايش سوى؟ انا اعلمك. بايسكلاتك راح اخليك، ما اخليك تطلع بعد بالدراجه. يلا هسه. اقعد اقعد في السيارات. لا. لعبت. بابا انا مش ترى. ما عليك. لا. هسه انت مو بس صبغت. هني غير مقلب، هسه هو غير مقلب. هسه انت مو صبغت التكتيك، بسيط. عوف التكتيك، عوفه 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 لموتك جديد. وكنت معانا في مقلب مع المتابعين. لا هاي ولا مقلب، ما عليك. بايسكلات بعد ممنوع تطلع بيه. لا عليك. الدراجة جيب السويج مالته. إيه. زين، ماكو بعد حتى موبايل اسحبه من عندك. لا عليك. هاي عقوبه عليك. يا ولد، هذا الجزء الثاني ان شاء الله راح نسويه بالمقلب. يا ولد يا ولد يا ولد، ولك ما يروح صبغ، ما يروح صبغ، ما يروح. سويت انت سويت. ولي. هذا ما يروح ابني، ما يروح هذا. ولي. من جبته هذا؟ هذا ولي. من ابو الانشائيه، من جبته؟ صبغ صبغ وي. هسه هسه معانا مثلا نشوف هاي شو تقول. صدق تحسن انت ايش بيك بابا؟ قول ايش بيك؟ ليش هيك حرام؟ ليش هو المقلب هيجي؟ لا. مو هيجي يا ابوي، مو هيجي. هاي يا ابو جاسم. مو هيجي بالتكتيك، حرامات هاي، حرامات بابا هاي. هذا دفتر نو تك تك. ها؟ هذا دفتر نو تك تك. زين؟ لا ستي شنو؟ بسيط، انا اعلم. حرام، جيب الموبايل مالتك، بايسكلاتك هسه فششن. لا عيني لا، هذا هذا لا لا لا، هسه هو زين. مقلب بسيط ماكو والمتابعين. مقلب بسيط. يلا هسه شلون هسه؟ هسه شلون هسه شلون؟ شلون ما يروح؟ يسرح على يابا. هسه شلون يروح؟ يلا قل لي شلون والله يروح؟ حلوة. هو يا حلوة. تحفة فنية عمي. موبايلات ما موبايل حمودي. يا ولد، ابويا طب جوه، عباله صدق متابعين، بس هو ما يدري بيكم. سوى طب جوه. تعالوا شو نسوي؟ نفشش تايرات مال تك تك ونشوف ايش راح يصير. تعالوا هسه يا ولد نسوي احلى مقلب وابوي يصير. تعال وينك؟ هسه. وين؟ كملت كملت. تعال. هسه. تعال، راح اجيك بالصونده ترى. وتعال شو اسوي اجيك لك؟ بالصونده. فششت التايرات. وشنو فششت؟ تعال تعال حيوان، تعال عمر جيب شحاطه وتعال. لا عليك ترى اموتك كتب. زين تعال تعال امسكهم جوا، انا عنك. ما بسيطة. ما هيجي هسه هذا ما يروح، هذا ابني هذا صبغ ما يروح. ليش هيجي؟ ليش؟ خربت التيك تك، خربت هسه، خربت كلها خربت. روح، لا تجي بعد، لا تجي، لا تجي بعد، خليك بالشمس، خليك بالشمس. والله شنو مسوي بيها مقلب؟ ليش هيك؟ هذا بيش يروح هذا؟ لازم اروح للصباغ. والله يا حمي انا اعلمك، اذا ما توبتك انا اعلمك. يا وليد، هسه انا بالقوات طبيت هذا الفيديو القصير. ها مال ابوي، مال ابوي شو قاعد يمها؟ 5 دقايق. يا ولد، با ابوي هسه ما جاي، حتى ما جاي يشوف شلون جاي يغسل بيده. انا ختلت. با يا ولد، شلون ابوي يدخن جقاير يم التيك تيك؟ با انا سويت ولا انقهرت عليه حيل. ها يابا. ليش بابا ليش؟ ليش مو حرام؟ ما عليك حرام، حتى حرام. هذا مو هاي باب خبزه، هاي باب خبزه بابا، حرامات هذا هيك. ليش؟ يابا شو اسوي عود؟ قلت اسوي بك مقلب. مو هيك يسوي بيها مقلب، مو هيك يا ابوي يسوي بيها مقلب غير شيء عشان قتلني القهر. حرامات هاي هيك حرامات. ايه؟ ست التصوير، ست التصوير، لا تصوير. نفشش تايرات مال ابوي نسوي ونكمل المقلب. هاي التايرات بابا.